السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناتي لكل من يريد تعلم العربية. درس اليوم هو التنوين. التنوين هو نون ساكنة تلفظ بآخر الكلمة ولا تكتب. إذن التنوين هو نون غير حقيقية تلفظ ولا تكتب. تنوين الضم شكله هكذا أو هكذا. حرف الباء بحركة الضمة بو. حرف الباء بتنوين الضم شكله هكذا أو هكذا. حرف الباء مع تنوين الضم يلفظ بن. هذه النون غير حقيقية تلفظ ولا تكتب. إذن الضمة الثانية في تنوين الضم تلفظ نون بو بن بن. رو رن. تو تن. جو جن. عو عن. سو سن. طو طن. نو نن. والآن أصدقائي هيا بنا لنقرأ كلمات فيها تنوين الضم. هيا بنا. بحر بحر. بحر بحر. نحن نلفظ الكلمة بحر ولكن لا نكتب هكذا لأن هذه النون غير حقيقية تلفظ ولا تكتب. نكتب الكلمة هكذا بحر بحر بحر. قلم قلم. قلم قلم. أرنب أرنب. أرنب أرنب. دفتر دفتر. دفتر دفتر. وردة وردة. وردة وردة. لبن لبن. لبن لبن. مقص مقص. مقص مقص. والآن أصدقائي كيف نميز بين النون الحقيقية التي تكتب وبين نون التنوين وهي نون غير حقيقية لا تكتب.
لمعرفة هذا هيا لنكتب كلمات فيها تنوين الضم. عسل. نحن نسمع صوت نون بآخر الكلمة، ولكن هل هذه النون حقيقية تكتب أم أنها غير حقيقية لا تكتب؟ إذن هل سنكتب نون بآخر الكلمة أم لا؟ عسل. نلفظ الكلمة مع للتعريف. العسل. هل سمعنا صوت نون بآخر الكلمة؟ العسل. لا. إذن لا نكتب نون. عسل. عسل. جدار. هل سنكتب نون أم لا؟ نضيف للتعريف للكلمة. الجدار. هل نسمع صوت نون بآخر الكلمة؟ لا. إذن لا نكتب نون. جدار. جدار. قطن. هل سنكتب نون أم لا؟ نلفظ الكلمة مع للتعريف. القطن. هل نسمع صوت نون بآخر الكلمة؟ نعم. إذن النون هنا من أصل الكلمة نون حقيقية. سنكتب نون. قطن. قطن. مفتاح. هل سنكتب نون أم لا؟ المفتاح. مفتاح. مفتاح. فستان. الفستان. فستان. فستان. مدرسة. المدرسة. مدرسة. مدرسة. الماء. ماء. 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 الزيت. زيت. زيت. الليمون. ليمون. ليمون.
البيت الكبير. بيت كبير. الكتاب السميك. كتاب سميك. الطاولة المستديرة. طاولة مستديرة. الشجرة المثمرة. شجرة مثمرة. الكرة الملونة. كرة ملونة. أحسنتم. انتهى درس اليوم. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء في درس جديد. مع السلامة.